حاليا معروض للبيع. اليوم بدي احكي لكم عن قصة مشروع، مو بس مشروع، مطعم شاطئ البريقة. هذا المطعم كان شغال بمنطقة العمرة بمدينة العين، صارت مشاكل بالإدارة اللي كانت ماسكة المطعم واضطر انه يخسر ويسكر. حاليا معروض للبيع، الله يعوض راعيه اول شيء. والمطعم هو بمنطقة العامرة مدينة العين، مثل ما لكم شايفين حاخذكم جولة بداخله. أول شيء مساحة المطعم كبيرة، هي منطقة للكاشير، وهون مثل ما لكم شايفين طاولات، عندهم جلسة شعبية كبيرة مثل ما لكم شايفين، وجلسة خاصة صغيرة. هون غرفة كهرباء وهون الحمامات. ما شاء الله كانوا كتير معتنيين بالديكور والنظافة. أما المطبخ فما شاء الله حدث ولا حرج، مطبخ ضخم جدا، يعني كانوا يقدموا ولائم كتير ضخمة مو بس وجبات فردية، وحتى مجهز اساسا بالحلل الكبيرة للولائم، العزائم، المناسبات، يقدموا لهم مناسف ضخمة ومشوى هون مثل ما يكون شايفين. ما شاء الله، الله يعوض راعي يا رب. وهون عندهم غرفة مستودع، اذا بدك تحط فيها مثلا ال packaging او مواد التغليف، او ممكن تحط فيه حتى البهارات والمواد ال raw material. وباب خلفي مشان وقتك تفوت بضاعتك ما تفوتها قدام الزبائن. ما شاء الله. صح، في شغله كثير مهمة بدي احكي عنها، انه المطعم مجهز بانظمه حصنتك ال fire system، يعني متكامل من كل شيء، من المعدات وانظمة ال fire system كمان موجودة بالمطعم. ما شاء الله مثل ما لكم شايفين المساحات جدا ضخمة. واخر شيء بدي احكيه انه الله يعوض صاحبه القديم، ولاي حدا مهتم بهذا المطعم بمنطقة العمرة بهالمواصفات، ححط لكم رقم صاحبه القديم بال caption، تواصلوا معه. كان معكم ليس سلام.